هذا الانسداد هو رغبة البعض في تكريس سياسة الإقصاء أو بالأخص. عرفتي شنو تكريس؟ داك الضبره، حكى على الضبره، فهمت؟ التكريس هي كتكرر اللي شويه هاك وهاك. الخبر ابن عمي كيقول بان جريده الشروق الجزائريه تنشر خبرا خطيرا جدا بخصوص السرقه التي وقعت لخزينه الكاف. الكاف تعرضت للسرقه والنهب من طرف فوزي القجع. 100 مليون دولار جدك. القجع سرق 100 مليون دولار من خزينة الكاف، وهي داك 100 مليون دولار هي اللي كان خلى روراوة الجزائري الشريف روراوة خلى لهم 100 مليار دولار جدك، وجا القجع جمع الحصيصة دارها في الجيب وما عارفين داها. هذا الخبر ابن عمي، اش غدير هذا الخبر هذا؟ سعيدوف، تحياتي با سعيد، الله يعطيك الحبيب، الله يكبر بيك خويا سعيدوف. فاذا هذا خبر مهم جدا. 100 مليار، 100 ماشي هذيك نتاع زغا، ماشي ديك الفلوس نتاع زغا، لا زغا قالت لك 100 مليار، 100 مليار درهم. شحال قالت؟ 100 مليار درهم. ما قالت 100 مليار درهم، لا هذيك سرقها علي التولت الخمس، هو وعلي ربي. امين. علي ربي وعلي التولت في الخمس وكولومبو سرقوا 100 مليار درهم. هذا الشيء قالته زغا هي وداك مهدي 2030. واحد الكذوب اخويا عندك مهدي 2030 ما عرف منين كيجيبهم من السخوط. ويا ليلى كل مره كنسمع له شي مقطع ابن عمي، شي سرارف، شي خرايف ما عرف منين كيجيبهم من السخوط. المهم ما علينا. كيبان لي انا هادو تسمى الاعراض ديال تكرغاليت، لان انت تكرغاليت ها هو جريده الشروق كتقول بان القجع نهب 100 مليون دولار من خزينه الكاف تركها حياته وروروه. دابا نمشيو للخبر الثاني يا ابن عمي. الخبر الثاني كيقول هادو اخبار غير خفيفه باش نمشيو للمعقول. راه كاين فيديوهات هكا غادي نطنزو ونضحكوا ونشوفوا خي عطاف كيف غانا وكرغوليستان حصلوا مع السفيره نتاع الميريكان في الجزائر. شكون؟ فين كنا؟ الكاف الامين العام نتاع الكاف سميتو امينو ولا امانو ولا نيزو. مرحبا نيزو، مرحبا، شكرا خي جمال وجده، الله يحفظك الحبيب. سولوهم على العقوبات ديال الماتش ديال اتحاد العاصمه، قالوا لهم ننتظر النتيجه نتاع القرار ديال الطاس الان طلبت من المحامين ديال الاطراف يجلسوا الى الطاوله ديال المفاوضات. فهمنا؟ محكمه ديال الطاس الرياضيه طلبت من المحامين ديال الاطراف اتحاد العاصمه، الفاف، الجامعه الملكيه لكره القدم، الكاف ونهضه بركان، هادو غادي يجلسوا يتكاو وغادي يناقشوا الطاولات ديال المفاوضات. كاين هكا كتخدم الامور. اقزي علاش نتوما كيضر الطاس هكا كتخدم يا فاروق؟ سول واحد الجزائري قالها لكم، داك الدكتور الياس راه هو اللي قالها لكم نتوما ما سمعتوش. قال لكم الطاس كتاخذ الملف من عند هذا الجانب المدعي والمدعى عليه، كتجيب الاجوبه من هنا والاجوبه من هنا، الدفعات من هنا والدفعات من لهيه، كتوصل للمرحله ديال يجلسوا للطاوله ومن بعد كيجيو عند الطاس وكتتخذ القرار نتاعها. اذا سننتظر القرار نتاع الطاس. ما علينا. دابا غادي ندخلوا في المعقول ابن عمي. الاخوان اش تكون نقصتوها في التكباس ابن عمي، شي حاجه ما هياش. تكبسوا لنا الله يرحم الوالدين، تكباس نوصلوا ل 35,000 وغادي نبداو مع كاين اخبار ولكن ليست رسميه، لم يعلن عن ذلك، اذا ما غاديش نتكلموا عليها بشكل رسمي، ولكن غير نقولوا بان كاين واحد الاشاعه، واحد الخبر يروج في الصفحات الجزائريه بان الجنرال توفيق قد توفي، مات، ولكن الامر لم يعلن عنه بعد بطريقه رسميه. اخبار اخرى
دولة الغاز كدير الطوابير على القنينات نتاع الغاز. ها انت سيدي من طمر راست الجزائريون دايرين الطوابير كيستناو يجي لهم الكاميون تاع بوتاغاز تاع قوارير الغاز. هذه الدولة ديال الغاز جدك، دولة الغاز في الجزائر. بجاية تم اعتقال 15 ناشط البارح، 15 ناشط تم اعتقالهم، 7 تم إخلاء سبيلهم و8 دازوا للمحكمة. يلا زيد تعلم تشكي. أيا وفي خاطر جمال عباس الرئيس المقبل نتاع الجزائر، الرئيس الذي بيعوه العجل. أيا وفي خاطر جمال عباس اللي خويا جمال زبيدة عسول حتى هي غتنسحب، اسميت هذيك سعيدة نغزة حتى هي غيديروا لها شي صابونه، وغيبقى السي عبد المجيد بوحدو صوت عليه ولا سير بحالك. وبطبيعة الحال السكنات نتاع عدل وداك التسجيل اللي كاين كامل عنده علاقة مع الاستمارات اللي توقعات من أجل ترشيح ديال الرئيس السي عبد المجيد. وآخر ما كاين في السوق ابن عمي، رئاسة الجمهورية في الفيسبوك، الصفحة الرسمية ديال الرئاسة ديال الجمهورية كدير الحملة الانتخابية للرئيس. تخيلوا معايا منصب رسمي، موقع رسمي ديال منصب رسمي، كيديروا لهم الحملة بأن عبد المجيد تبون راه مشى يقدم الترشيح ديالو للانتخابات. يعني داك الصفحة خصها دير الخبر نتاع جمال عباس، خصها دير الخبر نتاع زبيدة عسول، نتاع داك مول المسطاش فاطمه الزهراء تحياتي شكرا بزاف الله يحفظك وانت عمي. هذاك المول المسطاش، داك المتقاعد، داك البحري، انا قلت لكم انا هذيك هوكيستان هذه الهبل العبط والهبل في ابهى تجلياتها ابن عمي. اقسم بالله دائما كيتاكد لي يوما بعد يوم باننا ما مجاورينش دوله، حنايا ما مجاورينش دوله. خي عثمان تحياتي. راه مازال غنهضر دابا غير كندير لكم دابا مازال ما بديناش، هذه غير المقبلات ديال الشلاضه. عاد غنمشيو ابن عمي سميتو الدغميره والدجاج مكتف، غادي نكتفوا عطاف اليوم، غنكتفوا عطاف، غادي نكتفوا عطيطيف جدك. عطيطيف اليوم كلات دقه في غانا، كملتها وجملتها السفيره نتاع الميريكان في الجزائر من داخل الجزائر ابن عمي. تشالنج صحيح، تحياتي لك، تحياتي تشالنج. من داخل الجزائر السفيره نتاع الميريكان في الجزائر كتقول لهم الاعتراف بمغربيه الصحراء حقيقه تاريخيه. لطيفه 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 لطيفه. ما داروا لها والو، ما جراو عليها، ما حبسوا الحوار، ما منعوا داك الارتيكل، ما منعوا الجريده. يا فين السياده؟ هذه راه ضربت لكم في السياده. هذه ديما كازا الله يحفظك الحبيب. ياك نتوما كتقولوا بان لا والامم متحده ويجب ان لا ونحن واننا تقرير البصير وان الملف في اللجنه الامميه والرابعه ولا يجب. هاي السفيره من داخل الجزائر وفي صحيفتكم. يا لطيف يا لطيف اش وقع؟ انا نقول لك يوسف، خليك معايا، خليك ابا يوسف، خليك ابا يوسف. والهيلومان على القميص وبركان وكذا والسياده والتهديد. جابوا السفيره جدك، مازال ما بداش اخي ازم محمد، مازال يلاه بديت. شتيوه مغربيه الله يحفظك مرحبا، طفات الضو وراها. مشات داروا لها معها الحوار، النص ديال الحوار على البوليزاريو، النص. تخيلوا معايا دابا انتم دوله عوض يتكلموا على الافاق ديال الاشتغال الجزائري الامريكي، الاستثمارات العابره للقارات،
الاستثمارات في المجال الصناعي، في المجال الرقمي، في مجال التسليح، في مجال الخدمات والسياحة. بوغنوس. لنا بوغنوس، لنا بوغنوس. بغيت نعرف غير شكون انت اخويا ابوغنوس، والله العظيم بغيت نعرفك شكون، زعما تقدر دوز بريفي تقول لي شكون انا. الله يرحم لك الوالدين. الله يحفظك ابوغنوس، الله يحفظك الحبيب، الله يحفظك. دابا كاين ابرنوس وكاين ابوغنوس، حنا دابا ربحنا بعدا. نوريكس، الله يحفظك الحبيب، شكرا. اذا الاخوان حنا دابا راه تزاد واحد الاخ معنا في تيك توك سميتو ابوغنوس، وكاين ابرنوس هو انا. فين كنا بن عمي؟ فين كنا؟ خرج عليا. دابا نتوما باش كنا كتبرد لكم تما الفرفاره كتلقاو الازمه ديال الغاز وديال البوتاغاز وديال الماء وديال الخارجيه وديال الدبلوماسيه وديال الرياضه. كتقولوا ابرنوس خرج عليا. فيفا الجزائريين العباط، فيفا العباط. زهره ما كاين تحديات هاد الساعه دي. دابا رانا ناشطن مع هوكستان، خليونا نطلعوا اللايف ونبداو. السوم مرحبا، تشالنج صحيت. انس تحياتي المراقب. يمين حنين. نوريكس. بليده مالك بليده؟ مالك مسكين مالك؟ بليده اسمع بليده، اسمع بليده العبيط، اسمع بليده الغبي، اسمع يا جدك، اسمع. هذا الوزير نتاعك عطاف كيبكي على 54 دوله، كيبكي على 54 دوله في غانا يا جدك. حشاها لهم بوريطه، دوز لهم واحد القرار تم الاجماع عليه وبدا يبكي ويشكي. يا ابن عمي. إقليمية. وما يزيد من حدة أسفنا أن مرد هذا الانسداد هو رغبة البعض في تكريس سياسة الإقصاء، أو بالأحرى إقصاء عضو مؤسس لمنظمتنا هاته. أين نحن من كل هذه؟ أين أنتم في الخرى يا وزير خارجية الجزائر؟ أين أنتم في... وما يزيد من حدة أسفنا أن مرد هذا الانسداد هو رغبة البعض في تكريس سياسة الإقصاء، أو بالأحرى. حتى شنو تكريس؟ داك الضبره، حكى على الضبره، فهمت؟ التكريس هي كتكرس. بوريطه كرس. زيد. إقصاء عضو مؤسس لمنظمتنا هاته. أين نحن من كل هذه المبادئ؟ أنا قلت لك حين تستدعى 50 تلفت له العربية يا جدك. أين نحن من هذه المبادئ حين تستدعى؟ تلف محال. واش غيرجع دابا للدار ولا الجزائر ولا ما عرف كي غيدير لا مسكين. زيد. للاجتماع بدولة واحدة. وأين نحن من كل هذه المبادئ يا بني كلبون. دابا بانت لكم 55 دولة، حيد داك الدولة الوهمية اللي تحيدت هي 54 دابا. هما كيقولوا 55، هما راه 54. هذيك راه فهمت، خشاوها تما في اليامات ديال الغفلة. قال لك كيف يعقل الدول الافريقيه كامله تستدعى كامله باش تجلس مع واحد الدوله؟ عرفت شنو كيقصد؟ نشرح للاخوان نحطكم في الصوره. دابا اليوم كاين شي حاجه في غانا اجتمعوا فيها الدول ديال الاتحاد الافريقي باش يشوفوا داك اش كيتسمى اللقاءات السنويه ديال افريقيا واليابان، افريقيا وروسيا، افريقيا والصين، افريقيا والاتحاد الاوروبي. كاين شي 5 ولا 6 ديال المنتديات دوليه. هي افريقيا مع شي دوله كتكون فهمت. ايوا وبوريطه دوز لهم واحد القرار، مشاو مع الدول الافريقيه صحابو، صوتوا معاهم، دوزوا القرار. شنو هو؟ ما كاينش بوليزاريو تما. الدول الافريقيه، الدول اللي عندها الارض وعندها الشعب. تشالنج هذيك بنت عمي، هذيك
دولة الجمهورية العربية الصحراوية، فين الشعب؟ في تندوف. فين الوزراء؟ في تندوف. فين الطوموبيلات؟ في تندوف. فين الزمر؟ في تندوف. ايوا فين هي الدولة؟ فين هي الدولة؟ فين هي؟ يعطيونا اللوجيك صاحبي. إذا تم إقناع الدول الإفريقية، سناو مع بوريتا قال سيدي ما كاينش البوليزاريو، بوليزاريو جابها قزوعية في تندوف كتحلب في الجزائر، صافي، ما لا علاقة لها لا بالمغرب لا بالأقاليم المغربية الجنوبية لا بالصحراء لا بالرملة لا بوالو، فهمتي؟ ايوا دابا بانت لهم قال لك ولا وهاد اللقاءات هادي كيفاش دابا حنا لقاءات نجيبوا الدول الافريقيه كامله باش تتلاقى واحد الدوله. نتوما بني كلبون ملي جريتوا لتونس وعطيتوا الرشوه لقيس سعيد باش يستقبل هذا العبيط هذا بلا اخبار اليابان. ديك الساعه كانت القمه اليابانيه يمكن تيقاد كان عقل الا باقي تعاقل. المهم دابا البكا بن عمي زيد سمع. حين يحدد البلد المضيف بصفة انفرادية مخرجات الاجتماع دون الاستئناس بآراء ضيوفه الأفارقة، وأين نحن من كل هذه المبادئ حين يتم التعامل معنا كممنوحين لا خيار لهم سوى تلقف ما يقره المانحون. عاودوا سمعوا الاولى هي اللي زوينه هي اللي واعره تطرب ابن عمي تطرب. إقليمية. وما يزيد من حدة أسفنا أن مرد هذا الانسداد هو رغبة البعض في تكريس سياسة الإقصاء، أو بالأحرى إقصاء عضو مؤسس لمنظمتنا هاته. أين نحن من كل إقصاء عضو مؤسس؟ عرفتوا شكون هو؟ فهمتي؟ بوليزاريو. كيفاش كيديروا هما كيدخلوا في هذا الشيء؟ راه بحال دابا الكرة، كيفاش كانوا غيديروا في كرة القدم في الكاف؟ اش كانوا غيديروا؟ كانوا غيمشيو يجيبوا واحد 5 من البوليزاريو يقولوا لهم جيبوا لي كارت، جيبوا تاريخ الازدياد، اجيو ديروا الجمعيه، ديروا الفيدراليه، صافي دير فوتوكوبي غاليزي. غيدير شكون غيديرها؟ يصوبوا لهم الجزائريين، يصاوبوا لهم داك الشيء ويدفعوا الدوسي للكاف وغيوليو عضو في الكاف. هكا كانوا بغاو يديروا، حشالهم بالقجع. دابا راه بوريتا بدا كيسلهم وحده. دابا هما حيدهم من هذه القيمه من بعدا، ما نبقاش نشوفوا كمارتهم عاد يديروا لنا شي مشكل مع شي دوله. قال قيس سعيد اعطيه الرشوه يستقبل لك ابراهيم غالي، الا بغى يستقبلوا داك الساعه غير يستقبلوا يدير معاه الاتفاقيات الثنائيه، يوليو يصدروا الهريسه لتندوف. توانسه شوفوا اخوتي توانسه، شوفوا والله العظيم، شوفوا صدروا الهريسه، صدروا سميتو عليه التبونه، صدروها لتندوف. ديروا الاتفاقيه الثنائيه مع دوله البوليزاريو في جمهوريه تندوف. ايش غدير؟ نتوما استقبلتوه وتستقبل انت واحد بنادم ما عنده والو، ما والو، واش كيحكم الله اعلم. انت يقين وزير الشباب والرياضه، قال لك وزير الصناعه والصيد البحري، عندهم وزير ديال الصيد البحري في تندوف. دخل لك انت لهذه الراس. الحمد لله. ودنون تشالنج الله يحفظك بنت. شكرا بزاف، شكرا ودنون خويا، شكرا الله يحفظك. اذا اش كيصيدوا البوط، كيصيدوا اللفت. هذه دابا بن عمي هذه كتفكرنا في واحد الفيديو سابق الا عقلتوا عليه، واحد الحوار داروا هذا العبيط هذا، داروا مع خديجه بن جنه، خديجه بن جنه. عقلتوا على ذاك الحوار؟ غادي نرجعوا لذاك الحوار ونسمعوا وشنو كان كيقول لها بخصوص الوجود الجزائري في افريقيا. اسمع. الكلمة صحيحة هي هذه الأخيرة اللي شغل يعني الجزائر عاشت على مدى 15 سنة. هذه نقولها لك بكل صراحة بكل حزن وألم، عاشت 15 سنة بدون رئيس جمهورية. إذن عطاف يقول في حوار له مع بن جنة بأن الجزائر عاشت 15 سنة بدون رئيس. إمتى؟ 2019
حيد 15 عام، يعني من 2004 والجزائر بدون رئيس. هذا عطاف كيقولها، كيقول 15 سنة الأخيرة نتاع بوتفليقة لم يكن فيها رئيسا. ولكن الجزائريين كانوا ما كيعترفوش، ما يرضاوش، يقول لك حنا ما عندناش رئيس. 15 عام جدك حتى فات الفوت عاد اعترفوا بداك الشيء اللي وقع لهم في الماضي. هذا الشيء اللي غيوقع لهم دابا مع تبون. شتي من العهده الجديده ديال شي رئيس اخر الجزائر ديال 2030 غيقولوا بان العهد نتاع تبون لم يكن رئيسا. عندهم هما عادي زعما يعترفوا بها، ما عندهمش مشكل، كما كيعترف دابا عطاف. وسمعتوا الجزائريين جبتوا 15 سنه بدون رئيس وتقولوا لي عندنا دوله. 15 سنه. ها هو عطاف في حوار في قناه الجزيره كيقول لكم 15 سنه وانتم بدون رئيس، من كان يحكمكم الله اعلم. اسمع، قبلها سنوات الارهاب ولا لا ماشي الارهاب خديجه بن قلنا، هذيك 10 سنين ديال الارهاب بوحدها. كيتكلم على 2004 2019، يعني بوتفليقه حكم 5 سنين من 99 ولا 2000 ل 2004 صافي، حكم عهده وحده. من بعد شكون اللي كان يحكم؟ السعيد خوه. سبحان الله، هذا السعيد مسخط الجزائر. السعيد الاول حكم 15 عام، دابا السعيد شنقريحه كيحكم. لو كان مشي لتما نحكمهم انا في 2030 2040. السوم اش بان لك؟ ملي كان بوتفليقه ملي كان بوتفليقه كان يحكم السعيد خوه. دابا في الوقت نتاع تبون كيحكم السعيد شنقريحه. عندهم اخويا شي زهر في داك السعيد. حنا اللي في هذا المغرب ما عندناش زهر في هذا السعيد. حنايا سعيد برنوس، سعيد عويطه، سعيد الناصري. يلا نرجعوا للموضوع. السعيد بن سديره يقدر يحكم في 2030، هو اللي غيحكم. هذاك العارين، هذاك ما بغيتش نقول سميتو. يا اسمع، قوات الارهاب يعني الجزائر كانت واقفه وكانت تقاوم وكانت يعني تشرح احوالها وكانت قائمه. يعني الناس كنا نمشي ونحضر نتكلم مع الناس، لكن في 15 سنه الاخيره لم يكن هناك من يتكلم باسم الجزائر حتى يعني الشعور سببه غياب السلطه حقيقيه في الجزائر. طبعا يعني انا مدى 15 سنه. لطيفه اش كيقولوا هادو؟ غياب سلطه حقيقيه في الجزائر. 15 عام وانتم بدون سلطه في الجزائر. ولكن اخوتي شوفوا، في هذيك 15 سنه اللي ما كانش عندهم السلطه كانوا واكلا شاربا مبرعا طوموبيلات الرخاء، كانوا عايشين يا جدك. شتي دابا الجزائر ما يجيش معاه الحكم، ما يجيش شي واحد يحكمهم، خصو ما يتحكموش وغيعيشوا بخير بيس. ما شطن من الشطن. نجوى تحياتي والله. زيد اسمع، زيد. هذه اللي نتكلم عليها الاخيره هذه، احنا نتكلم على افريقيا. منهم رؤساء الافارقه اللي جاوا للجزائر وسمعونا لما كانوا يجيوا يعني يتكلموا مع رجل كان يقدم على انه رئيس الجمهوريه لكنه لم يمارس صلاح. يقدمون امام رجل. كانوا كيجيو الرؤساء ديال الدول الافريقيه كيتلقى واحد السيد يقدم انه رئيس جمهوريه ولكن هو بدون صلاحيات. واش كيهضر على تبون هذا الزمن هذا؟ راه هكا بان لي تبون بحالو بحال بوتفليقه يقدم انه رئيس بدون صلاحيات. راه هذا لا يفسر انه فين ما خرج معاه بالشنقريحه، فين ما مشى معاه شنقريحه عليها كيقولوا كذا ما كذا. ياسين الله يحفظك الحبيب. زين. ولم يزور افريقيا بتاتا. ولم يزور افريقيا على مدار 20 سنه. فبالتالي هذه يعني ما تستغربيش ان المكان هذا شوفي يعني كم من زياره قام بها مثلا محمد السادس في تلك الفتره، يعني من نيجيريا لمدغشقر للموريس، يعني صال وجال في الدول الافريقيه وفي تلك الفتره هي في تلك الحقبه. اذا دابا كيجبد الملك ديالنا بانه في ذاك الفتره الملك ديالنا صال وجال في افريقيا، ما عرف شي 16 ولا 17 ولا 20 دوله اللي مشى كيخدم معها وكيرسي معاهم الامور في اطار اتفاقيات اقتصاديه سياسيه وما الى ذلك. ياك دابا بغاو يديروا بحالهم بحال المغرب. راه اللي سبقك ب 20 عام ما عندك ما اش من 20 عام. 20 عام 2006 بدينا
2004 2005 2006 اللي بدات هذه السياسه ديال التغلغل في افريقيا. غادي تجي انت دابا عطيتي دابا حنا كنحصدوا، دابا حنا زرعنا، دابا كنحصدوا، النتائج بدات تبان. راه بانت لنا في كره القدم، بانت لنا في الانتخابات ديال الكاف فاش طيحنا لكم الزفيزفو وديرنا الليبي. دابا في هذا الشيء نتاع السياسه والدبلوماسيه اسمع، تمكن المغرب من حشد الدعم وحشد التفهم لمواقفه، والان النتيجه هي اللي موجوده. هل هناك محاولة تدارك الآن لهذا الوضع؟ طبعا، لان يحاول التدابر. يعني خليني نقولها بكل هذه، نقولها حتى للزملاء معايا في الوزاره، نقول لهم لما كنا غايبين او مغيبين ما نجحش المغرب في الوصول الى مبتغاه، اي اعتراف الكلي لافريقيا بمغربيه الصحراء وطرد الصحراء الغربيه من الاتحاد، اللي ما وصلهاش في تلك حقبه الضعف بالنسبه للجزائر. اش يقدر يقوم بها ويحصل عليها الان؟ لا يقدر. انا نشرح لك اعطي طيف. هذا دليل على انكم انتم ماشي داك الشيء ديالكم، انتم مسخرين لواحد الدوله اخرى سميتها فرنسا. وفي فشلكم وفشلكم الذريع فرنسا بقات متحكمه في بعض الدول الاخرى في بلاصتكم انتم. داك الشيء علاش ما قديناش نقطعوا مع الجدر ديال بوليزاريو ديفينيتيفمون في الاتحاد الافريقي، لان فرنسا كانت مازال تما. الان دابا فرنسا بداو كيتقلعوا لها الوتاد واحد. تيتي مرحبا بالتونسيه العزيزه، تيتي مرحبا، تصفيقات ايوا في خاطر تيتي، مرحبا بك بنت عمي، مرحبا بك. واش فهمتي السي عطيطيف؟ في ذاك الوقيته هذيك اللي كنتوما بلا رئيس كما كتقولوا ومدرمين، المغرب كان كيزرع وبقات المقاومات وبقاو شي انظمه ما محسوبينش عليكم، محسوبين على فرنسا اللي هما اللي مازال يزعجها المغرب هناك في افريقيا وما يزال يزعجها. ولكن الان بداو كما قلنا المسامر ديال الميدان كيتحيدوا. نسمعوا شنو غيقول دابا. لان الان الجزائر استرجعت قواها وصبحت الان. ولكن ماذا تفعل الجزائر لاستعاده هذه المكانه في القاره الافريقيه؟ والله الان العمل الابجديات المهنه الدبلوماسيه، انك تمشي للناس تتكلم معاهم تشرح لهم الملفات، هذا هو العمل الدبلوماسي. لكن معالي الوزير، عندما تمسح ديون 14 دوله افريقيه ولا تحصل على مقابل، هذا يعني انه في خلل في العمل الدبلوماسي. سمعتي المبردع؟ سمعتي الغبي؟ سمعتي المبردع؟ هي اللي غتبقى مبردع في حياه تصله ديال التواصل ديال جدرد الابواب النوافذ نتاع بوك الى ابد الابدين. سمعتيها هي خديجه بن قنا والوزير عطيطيف كيعترفوا بان الجزائر مسحات الديون تاع 14 دوله باش يبقاو مستعرفين بالبوليزاريو، ومع ذلك ما قضيتوا والو، حشوها لكم. بقات لكم الان 5 ولا 6 تاع الدول فقط. خسرتوا فلوس الشعب يا بني كلبون. تخيل معايا الرهان تاع هذا الغبي في افريقيا، ماشي العمل من اجل الجزائر، من اجل استثمارات للشركات الجزائريه، من اجل ايجاد اسواق للتجاره الجزائريه. لا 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 لا، خدمت هذا العبيط هذا الغبي هي البوليزاريو. هذا المسخر وخدام عند ابراهيم غالي، الشيكور اللي حاكمك يا المبردع، اللي مجوعك ومعطشك واللي محرقك يا المبردع، واللي خلاك تعيش الويلات من زيت اللوبيا العدس ودابا الماء في كل مرتين. خصو يحسك بانك محقور يا المبردع، بانه معفوس عليك يا المبردع. ما يخليكش توقف هكذا كرجل كجزائري محقق ذاته في العالم، ديما نيفك في الارض، حقرك بالحليب، حقرك بالعدس، حقرك باللوبيا، ودابا كيحقرك بالماء، ومازال غيحقرك بحوايج اخرين. تحية الجزائر. يا ريت كنتو تخدموا من اجل الجزائر يا بني كلبون، يا بنو كلبنه، يا ريت كنتو تخدموا من اجل بلادكم. انتم خدامين من اجل ابراهيم غالي،
اكبر